أصدقائي، ما عاد في خبي. أنا أهلي كانوا موقوفين بسوريا من 34 سنة، وهلأ احتمال يكونوا طلعوا، وأنا ما اسمي الحقيقي عصام، اسمي فراس، وأمي اسمها نوال، وبيي اسمه عدنان، من بيت الزين. فاللي بيعرف عنهم شي يقول لي، لأنه أنا بأمس الحاجة إلهم. أنا حطيت عباب مدرسة قرايبيني كبوني من بعد ما توقفوا، قالوا لي انهم ماتوا، بس عرفت انهم ما ماتوا. اللي شهر عم شوفهم بمنامي. اللي بيقدر يوصلني لإلهم، يعطيني عنهم أي خبر. طلعوا من السجن السورية، أنا متأكد إنه طلعوا. اللي شهر عم شوفهم بمنامي. الله يخليكم اللي بيعرف شي عنك بس دي يقول لي، يحكيني بأي طريقة كان. أنا متأكد إنهم بعدهم عايشين. وفي علامة بصدري هوني وقت بعتوني. فاعطوني أي خبر عنهم، أي خبر عنهم، احكوني، شيروني، وصلوني لإلهم، قولوا لهم إنه أنا هلا اللي اسمي عصام، اسمي مش الحقيقي.